واهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم مع فيديو جديد، روتين جديد، كله نشاط وكله حيويه. كنتمنى يعجبكم يا ربي. مهم هنايا راه مشيت ضربتها بواحد التحمحيمه، هذه راه تقريبا واحد 11، ضربتها بواحد التحمحيمه ومشيت هنايا للوفاق باش غادي نتهلا في راسي شي شويه، نصايب ضفيراتي، نصايب رجيلاتي، ونصايب شعري، نتهلا في راسي شي شويه. عندنا واحد المناسبه، بنت عم راجلي عندها السبوع ديال بنتها، الله يكمل عليها بالخير يا ربي والعقبال كاع البنيتات يا ربي. ايوا مناسبة ندورو براسنا شي شويه، الصيف هذا كيبغيو الضفيرات يكونوا زوينين نقيقيين، ندورو براسنا شي شوية. واخا الضفر الثاني ديال رجلي ضربت واحد الطبلة وطار ليا كله بضفرو بكل شيء اللي ما شكيت عليكم. المهم هنا راه جيت للصالون، سولتوني عليه بزاف هاد الصالون فين جا، شفتوه في les stories ديالي. هاد الصالون جا في الوفاق، سميتو صالون اوسكار، دايرين des promos واعرين البنات، غير دخلوا عندهم الانستغرام راه غادي تلقاو كل نهار كيحط خويا سيمو les promos اللي داير. المهم انا كندير الجل، الصراحة ملي وليت كندير الجل ما بقيتش كندير permanent، كنت شحال هادي كنت كندير غير permanent رجليا وليديا، mais في الصيف دابا كنقول ندير الجل باش كيبقى ليا مده طويلة، كيبقى ليا حتى لشهر شهرين قسما بالله البنات. وفيه الخدمة، والخدمة عندهم متقونه. عرفتي راه بقات ليا تقريبا شي ساعتين ولا 3 السوايع باش صايبات ليا يديا ورجليا، قسما بالله العظيم الا من 11 وانا في الصالون ما ساليت حتى 4:30 5، imagine والله العظيم. عرفتي كتصايب بشوية بواحد الدقة وبواحد الاتقان كيصايبوا. والله اخويا سيمو برافو عليك وبرافو على l'équipe ديالك كاملة. انا هنايا درت غير درت الجل ولكن صبغت فوق منه هاد اللوين مع الصيف، دابا ضروري كنبغيو اللوينات يكونوا شوية مشعشعين مع الصيف. وهنايا صافي دازت ليا ليديا حتى هي غادي ندير الجل. هنايا راه صايبات ليا الضفيرات وغدير ليا ال pose gel اللي كيتصايبوا كابسول وحده بوحده، تيبقاو حتى هما زوينين البنات. المهم الناس اللي متبعيني راه غيشوفوني déjà حطيتهم لكم في les stories، كيجيو كيحمقوا. المهم شكرا لكم البنات، merci l'équipe ديال الاوسكار كاملين تبارك الله عليكم. عرفتي طلعوا اكثر من اللي كنت باغا، وليت في التصاور بغيت هذا ال motif، حطات لي هذا ال motif كيف ما هو و la couleur ديال الجل كيف ما هي. المهم انا راه عجبوني الصراحة يديداتي غادا وكنصور فيهم ما شاء الله، جاو فنين كيحمقوا. هنايا صايبت شعري وصافي. هنايا غادي نمشي للدار باش غادي نبداو نلبسو حويجاتنا. ماما حتى هي معروضة معايا، ياسمين حتى هي لبستها واحد la robe نعسات، ياسين مخنزر مع باقي ما شربش قهوة. ايوا هنايا لابسه انا واحد القفيطين صايبوا لي خويا ياسين، غزال تبارك الله، عرفتي مبرد زوين، عرفتي ما حسيتش كاع بالصهد والله العظيم ما حسيت بالصهد. المهم هنا راه شادين الطريق غاديين، راه حنا راه معطلين، راهم عارضين علينا بالعشيه مع 4، حنا دايرة 5:30 ولا 6 وحنا باقين غاديين. المهم المكياج راه صايبتو غير راسي البنات، صافي حنا تقريبا غادي نوصلوا، ما عندناش الوقت بزاف. المهم ها نتوما معانا. لا لا ملكة وشريفة العلوية. ونعم يا لندنها، ونعم يا لندنها، ونعم يا سميرة زيدو، ونعم يخرق سير، ونعم. ونعم يا لالا نعم. وهي لالا مليكة، لالا مليكة، لالا مليكة وشريفة العلوية. هاتوني وهزوني حطوا البيت عليا، هزوني وحطوني وزدوا البيت عليا، لا شات حياتي يا عرفانة بيا. أو نعم يا لالا نعم، أو نعم يا لالا نعم، أو نعم يا لالا نعم. لا ولا مالك لا وفيه ولا مال، عوجك قوم عليا كلام سيدي ربي. لا لا يا لا لا أيوة لا لا معاك يا سيدي صافي، الدنيا يا ميوت عينيا، الله معاك يا سيدي صافي. الله يا ربي الله، هادو الحباب في الله، هادو الصحاب في الله، يا كبر فتح في الله، لالا حياة في الله، ولا الايفون في الله، هادو الكون في الله. والله يا ربي الله، هادو الحباب في الله، باطل الزهرة الهبالية. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله، انا وعاوديها ولو قول ليها، ولو عاوديها، ولو قول ليها. هاو فينا هي رؤيا نهيلة، لالا نهيلة، هاو فين البنات، هاو فين الهنا، وسي حبنا. هلا واه او هلا واه، هلا واه هلا واه، هاو فينا هي المجدة أنا لا صفا سير مسير ويحيى المثل عاود فينا هما زوري ديكو لبنية مصرية هذا واحد. والحاجة أمينة ويا الحاجة على أحدهم أو على بتاعتهم أو على بتاعتهم. أمالي أمالي أو هتحكم مالي، أمالي أمالي هتحكم مالي. أو فينا هي وانت طبي علينا فردوس فينا هي والسميات. اجي حدايا اجي اجي ما تخلي لي راهية، لا الغزالة راهية، كونتي طافي انتيا سارة او لا لا سارة ها هي سميت مدنية. حابت مع فينا هما، حابت مع وزيد هنا، حابت معها هما، تبارك الله عليهم، على لو وصال فيهم، على آية فيهم، تبارك الله عليهم. أو فينا هي أو جيبوا وصال والزين المسلك هيا العينين الاعتياد، تبارك الله عليها. أو على الصحة عندها، على الكزا عندها، على الصحة عندها، أو على الكزا عندها. همالي همالي هكا حفومالي، همالي همالي هي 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 الآية ها هي يا آية ستة أو ستة. حبيبي يا عيني حبيبي ولا حبيبي. عليك اخبرني فايز، تبارك الله عليك لاله، اش من بيصلي عليك وروح يا مصلحة والله. كنت حبيبي يا حبيبي. وعلاش كنخمم عباس هدية وعلاش كنخمم، يلا كلنا معانا واللي ما هاني واللي ما هاني اسمع يا شايف انا جيتو ورشيتو شحال ما جيت. البارح ما كملتش معكم la vidéo، عرفتي الصراحة جينا KO، والله العظيم الا جينا KO، جينا حتى شي 12:30 ولا ما عرفت الوحدة، وياسمين بدات كتبكي لينا، ما خلاتنا لا نتعشاو على خاطرنا، ما خلاتنا نجلسوا. حتى انا ياسمين مولفاها كتنعس بكري 8:30 9 كاع الا طولات كنعسها. ce qui fait ملي كنا معروضين عرفتي كرفصاتني انا وماما، مع حتى ماما كانت معروضة معانا، ما خلاتها لا تتعشى لا والو، كنديروا على النوبة انا وياسمين، انا وياسين وماما. والو. عرفتي راه ما خلاتنا لا نتعشاو ولا نجلسوا على خاطرنا، لا نفوجوا، لا نصور لكم كلشي. المهم غير قبلوا على التصوير اللي صورت لكم وصافي، والله العظيم. المهم دازت مناسبة زوينة. كانت بنت عمو عندها السبوع ديال بنتها، وعرضات علينا ومشينا، مشيت انا وراجلي وماما حتى هي وبنتي. المهم هما كانوا عارضين في العشية، وحنا مشينا الصراحة معطلين على ود ياسمين، يلا فاقت ويلا فطرتها ويلا عاوتاني غديتها ويلا بدلت ليها ويلا الدوش ويلا انا الصالون ويلا هادي. المهم راك عارفين مول اللي عنده وليدات ديما كيمشي معطل، ومشينا معطلين. ومع ذلك والله ما جلست على خاطري، والله العظيم. ياسمين جا الصهد، انا خرجتها، انا هي ديتها، هي بغات تشربها، هي بغات تبدلها، هي هادي هي هادي، والله ما جلست على خاطري. المهم دازت عشية غزاله. شكرا لبنت عمي ياسين، كبرات بينا وعرضات علينا. دازت عندها داكشي غزال الصراحة. العقبال عقبال كاع الامهات ان شاء الله، الله يرزقهم الذرية الصالحة والله يعطيهم ما كيتمناو يا ربي يا ربي يا ربي. المهم كنشكر حتى الصالون ديال اوسكار اللي صايبت عنده، وبزاف اللي تسطاو وحماقوا على ال permanent ديال الجل اللي درت. هانتوما شوفوا، اليوم راه تقريبا 5 ايام ولا 6 ايام، 6 ايام تقريبا. هانتوما شوفوا راه بحال عاد درتو دابا. كلشي تسطى عليه في الصالون، بقى يلا في الصالون باقا كنصايب، واللي دخلت يقول لي عافاك شنو درتي. même هاد les motifs اللي درت قلبت عليهم sur internet، ومسكينه هذيك البنت ناديه، تحية لك اختي ناديه، هي اللي صايباتهم ليا. المهم هانتوما شوفوا، عرفتي راه عندهم الجل واعر واعر واعر، مازال كنطول من هكا. صافي une fois دوزت المناسبة قالوا لي رجعي عندي نبردو لك، ساعة عكزت الصراحة، بردتو غير راسي. عرفتي راه بحال الضفار ديالك، راه ماشي زعما. المهم هذا ال gel permanent. بغيت نشكر خويا سيمو مول الصالون، نشكر كاع البنات اللي خدامين فيه الصراحة، عندهم داكشي زوين، عرفتي عندهم داكشي غزال الصراحة والله العظيم. راه جا في تماره. بالنسبة للناس اللي ما قدرتش نجاوبهم على les stories في الانستغرام، ملي حطيت الضفار ديالي وملي حطيت كنصاوبهم زعما وداكشي ما جاوبتهمش، سمحوا لي. عرفتي حيت كاين بزاف سولوني بزاف، عافاك فين صايبتي، عافاك بشحال، عافاك هادي، عافاك هادي. المهم انا غنجاوبكم هنا. صايبتهم في الصالون ديال اوسكار اللي كاين في تماره بالضبط، حي الوفاق. دايرين برومو، صايبتو en promo، حيت كل مرة كيحط واحد la page كيدير فيها les promos. راه عنده كلشي طايح بالنسبة للكيراتين، طانينو، البروتين، كلشي كلشي البنات، كلشي مطيح صراحه، وعنده الخدمة متقونه وزوينه والله العظيم. المهم بغيت انا غير بغيت نكمل لكم الفيديو هنايا. عرفتي حيت البارح جيت عرفتي جينا KO، جينا صافي غير جيت نعست، ما قدرتش نكمل لكم الفيديو. جينا الصراحة خليتهم هما باقين، عاد جاو عيساوه، عاد نشطوا مع راساتهم مور العشاء، عاد تيحلى النشاط. ولكن سمحوا لي، ولكن ما قدرتش مع ياسمين. عرفتي 12 نعسات ليا في الطريق، هي طلعت في الطوموبيل نعسات ليا صافي، وبقيت خليتها بهذوك الحوايج، والله ما بدلت ليها مع تمايا، لبست واحد التيشيرت وواحد الكولون صافي، وجينا للدار صافي طلعتها ناعسه والله العظيم. المهم بغيت غير نهضر معاكم حيت ما هضرتش معاكم، ما كملتش لكم الفيديو. كنتمنى ال vlog ديال اليوم يعجبكم البنات. كثروا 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 من les j'aime و les commentaires، وقولوا لي شنو النوع ديال les vlogs اللي كيعجبوكم باش نعرف شنو هما، واش كيعجبوكم روتينات ديال الدار اولا دوك الخروجات اللي كنخرج اولا الطبخ اولا نبارطاجي معكم les recettes او روتين ديالي مع بنتي. المهم كتبوا لي شنو هو النوع ديال les routines او les vlogs اللي كيعجبوكم. المهم ال vlog ديالي اليوم انا غادي سالي، قلت ضروري ما نهضر معاكم. بسلامه عليكم، وكنتمنى الحبيبة بنت عم ياسين يكمل عليها بالخير والعقبه لكاع البنيتات ان شاء الله، والله يفرحهم ويكمل عليهم يا ربي. المهم بسلامه عليكم حتى ال vlog الجاي، بسلامه عليكم، bye bye.